انا نوض على 7 الصباح، نجو لهنا نافيكو زماننا ونروحو، ومن بعد كي تنحي تا 100 ولا 150، تنحي 250 ربطه، تنحي 250 ربطه، يقول لك نعطيك 50 50000 100000. أنا محمد، نقرأ سنة ثانية متوسط. جويت 7 نجي لهنا نطلع نهاري ونطلع. كاين اللي يبيعوا له بالجملة، كاين اللي كل واحد وكيف يشري. نخدموا لهنا، ما نبداو من 7 الصباح، جوية العصر 2:30 3 بنكملوا بنطلعوا للدار. نسترزقوا منه بنشتروا أدوات تاع المدرسة واللبسة. السعر تاعو هذا ب20,000، فيه maximum فيه 2 كيلو. هذه الخدمة شغلها محتم علينا، حنا جينا هنا من بلعباس باش نعاونوا رواحنا، نعاونوا والدينا، نخدموا على رواحنا، parce que شغل الظروف هي اللي خلتنا نخدموا هذه الخدمة. جينا نعاون الشيبانية تاعي والشيباني تاعي، هذا مكان.